السلام عليكم، شلونكم؟ اليوم راح اسوي وياكم دونات بيضة واحدة. تابعوا ويا الفيديو للأخير وخلنا نبلش. أنا عندي بيضة واحدة، أخلطها. خلطت البيضاية، ربع كوب من الحليب السائل، أنا هسه ذوبته، خليت حليب بودر، حليته بالماي، وراح اخلط خلطة محترمة. 3/4 من السكر حبيبات، واخلط خلطة محترمة. راح اضيف الخميرة، خلطة محترمة، واضيف زيت، نص كوب من الزيت نباتي او ربع كوب، هذا زيت، وخلطة زينة. راح اضيف بيكنج باودر، فانيلا، راح اضيف 4 كوابة من الطحين الصفر، طبعا منخولين، واضيفهم. راح اخلطها هاي كل الزين لحد ما يذوب عندي فانيلا. بديت اضيف الطحين الصفر مثل ما قلت لكم، 4 كوابة، تقدروا تقللون تكثرون، بعد هي حسب الذوق والرغبة. وبديت اعجن بيها عجنة زينة. اللي احتاجيت طحين راح اضيف طحين. اللي احتاجيت ماي اكيد اضيف لها ماي شوي شوي. احتاجيت راح ابقى اعجن بيها، استمر بالعجن لحد ما احصل العجينة اللي اريدها، لا لينة هواي ولا قوية هواي. بديت اعجن بيها عجينة الحلوة، عجينة ب10 دقايق تختمر. أعجنها عجنة زينة محترمة، عندكم عجانة تقدرون تعجنوها بالعجانة. حبقيها تختمر مدة 10 دقايق. راح أحضر وياها للتزيين النوتيلا أو الكاكاو. بديت أحضر بالكاكاو. هاي عندي هنا السكر طحنته، راح أضيف قدر كوب ونص من السكر المطحون البودر. راح أضيف هنا الكاكاو البودر، عندي نوعين من الكاكاو الحلو والمر. راح أضيف 2 ب2. أني منزلت لكم بالقناة النوتيلا، بس هي شوية اللي طلبوها من عندي بالتيك توك، رادوا طريقة العمل النوتيلا ويا الدونات. وهذا الزيت، وراح أضيف كوب 1 من الحليب السائل. حبايبي تقدرون تسوون النوتيلا بدون زيت، بس حليب سائل، كثروا من الحليب، حليب وسكر والبودر الكاكاو. سويت النوتيلا، شوفوا قوامها ثقيل. راح اضيف لها زيت بعد على مود شوية تصير خفيفة. راح اقرب لكم الكاميرا وشوفوها. ما اشتريها أنا من برا، اسويها بالبيت اطيب وانظف. دخنها يجنن. راح افرغها هسه بعلبة وياكم. هاي حبايبي خلصتها نوتيلا مثل ما تشوفون، ان شاء الله واضحة قدامكم. راح احتفظ بيها بالثلاجة، كل ما اريد اسوي حلويات القاها قدامي، ما اقعد اشتريها، اوفر. هاي النوتيلا صارت عندي جاهزة، خليتها بعلبة قزاز. راح احطها بالثلاجة، ما عليها اي شي، كل ما اريد اطلع من عندها. وهسه راح نرجع للدونات مالتنا ونشوفها اختمرت لو بعدها. حبايبي خليت الزيت وراح اخلي الدونات هذا الشكل، فتحته. هاي بدأت تستوي، شوفوا شكلها يخبط. وهاي الصغيرة خابرتني بس تبكي. لازم انتبه عليها ما اعوفها. دونات مالتنا صار جاهز، زينته بالكاكاو والسكر البودر، بعد هي حسب الرغبة والذوق. شكلها يخبل ويشهي. كتبولي بالتعليقات شنو الفيديو الآخر اللي راح أنزل لكم إياه، ألا تردون معجنات فطاير كتبولي وإن شاء الله أنزل لكم إياها. قسم سويته بالسكر وقسم عفته بالنوتيلا. سهمنا وسهمكم وألف عافية، مع ألف سلامة، bye bye.